ولدت ليندا كولكينا عام 1961 بمدينة سالت لايك سيتي، يوتا، لتكون أصغر أبناء عائلتها الدنماركية المهاجرة. نشأت ليندا في أحضان عائلة كاثوليكية محافظة، حيث كان الإيمان والتقاليد جزءاً لا يتجزأ من تكوينها الشخصي، مما زرع فيها منذ الصغر قيم العطاء والتفاني. شكلت وفاة والدتها بمرض السرطان تحولاً حاداً في حياة الفتاة اليافعة، حيث كانت ليندا بعمر 11 فقط. لم يلبث أن تزوج والدها من امرأة أخرى، مما أضاف المزيد من التحديات أمامها وأخواتها في التكيف مع الحياة الجديدة. ورغم هذا ظلت الصلاة قبل كل وجبة طقساً يومياً يجمع شتات العائلة. في ظل هذه الأجواء نشأت ليندا وأخواتها، حيث كان ينظر للتعليم الثانوي كاف للفتيات في تقاليد العائلة، وبتشجيع من والدهن الذي رباهن على أن يكونا ربات منازل مثاليات، كالاعتناء بالأطفال وبناء أسرة مثالية في المستقبل، دون الطمع في تحقيق طموحات مهنية عالية. وكانت الفلسفة الأسرية تعلي أهمية العمل لمجرد العيش، لا للتطور الشخصي أو الإحساس بالإنجاز. مع ذلك لم تخلو حياة ليندا من التحديات الخارجية، التي وجدت نفسها مضطرة لمواجهة تحديات لم تكن مستعدة لها في هذه المرحلة المبكرة من حياتها. على الرغم من الظروف الصعبة والتحديات الأسرية والاجتماعية، استطاعت ليندا أن تجد طريقها نحو النضج والاستقلالية. في عام 1981 بدأت ليندا كولكينا مسيرتها المهنية المليئة بالأحداث كمضيفة جوية في شركة دلتا للطيران، حيث كانت تمتلك الحيوية والشغف، وكانت جاهزة لتقديم أفضل ما لديها في هذا المجال. ليندا بريقها وطموحها جعلها تبرز في هذه المهنة خلال فترة قصيرة من الزمن، لكن طريقها في دلتا للطيران واجه عقبة كبيرة وغير متوقعة. في أحد الأيام المصيرية خلال رحلة تزلج اعتيادية مع الأصدقاء، وقع حادث سيغير مسار حياتها. ليندا وأربعة من صديقاتها كانوا يستمتعون بوقتهن على الثلج، ولكن المشهد الذي شوهدت فيه كولكينا وهي تقبل راكبا آخر ويتسللان إلى الحمام أثار جدلا كبيرا. هذا السلوك الذي اعتبر غير لائق من قبل شركة دلتا للطيران أدى إلى إقالتها في العام التالي. بعد تلك الحادثة لم تدم الأمور طويلا لكولكينا في أتلانتا، حيث عملت لفترة وجيزة سكرتيرة لمحام، قبل أن تتخذ قرارا جريء بالانتقال إلى سان دييغو، كاليفورنيا، بحثا عن بداية جديدة مع حبيبها. في سان دييغو حصلت كولكينا على وظيفة في شركة قانونية، حيث التقت بدان برودريك الشاب الطموح الذي كان معروفا بعمله الجاد وإنجازاته المهنية، ولكن أيضا بعلاقته الطويلة مع زوجته بيتي منذ منتصف الخمسينيات. كانت ليندا كولكينا تحلم بأن تصبح أما وربة منزل، تعيش الحياة البسيطة والمستقرة التي دائما ما رغبت بها. كانت تبلغ من العمر 21 عاما عندما التقت بدان برودريك المحامي الناجح الذي كان يعمل في شركته القانونية بسان دييغو في عام 1983. كانت كولكينا قد بدأت كسكرتيرة، غير مدركة أن هذا اللقاء سيغير مجرى حياتها كليا. دان على الرغم من كونه متزوجا من بيت برودريك لم يتردد في إظهار اهتمامه بليندا. بدأت بينهما علاقة عاطفية خفية مملوءة بالوعود والأحلام المشتركة. كانت ليندا تعتقد أن دان هو المفتاح لتحقيق أملها في الاستقرار وتكوين أسرة، ناسية تماما العوائق الأخلاقية والاجتماعية التي قد تعترض طريقهما. كان يتميز دان برودريك بعمله الجاد وإنجازاته المهنية، ولكن أيضا بعلاقته الطويلة مع زوجته بيتي منذ منتصف الخمسينيات. زوجته الكاثوليكية بيتي برودريك دعمته خلال دراسته في كلية القانون والطب، وفي تلك الفترة كان لدى عائلة برودريك دخل يساوي أكثر من $1,000,000 سنويا. كان دان برودريك يمول 3 أطفال، ولديه عضوية في نادي ريفرسايد، وفيلا في لاهويا التجارية الراقية، شقة للتزلج، قارب، وسيارة كورفيت. لكن بدأ الزواج يتدهور عندما سمعت بيتي زوجها وهو يقول لصديقه كم كانت جميلة، يقصد السكرتيرة الجديدة كولكينا، عندما دعاها في حفلة.
تفاقم الوضع عندما جعل برودريك كولكينا المساعدة القانونية بضعة أسابيع لاحقا، على الرغم من عدم قدرتها على الكتابة بمهارة. كان الاثنان يقضيان الغداء معا منذ فترة طويلة، بينما كان برودريك ينكر العلاقة لزوجته. في هذه الأثناء كان زملاء العمل وحتى بيتي نفسها يتحدثون بالهمس عن كيفية تشابه كولكينا كثيرا مع نسخة أصغر من بيتي. انتقاما من العلاقة، أحرقت بيتي ملابس زوجها. أخبرت بيتي زوجها بالتخلص منها بحلول بداية أكتوبر أو الانفصال، وبالطبع اختار برودريك البقاء مع كولكينا. كانت بداية انفصال عائلة برودريك نقطة تحول في حياة كولكينا ودان، حيث غرق الاثنان في علاقة كانت محفوفة بالتحديات منذ اللحظة الأولى. القصة ليست مجرد حكاية عن الحب والانفصال، بل هي دراسة عن كيف يمكن للقرارات الشخصية أن تؤثر بشكل عميق على حياة الآخرين. في هذا السياق تمكنا من خلق واقع جديد لنفسيهما في عام 1984، ذلك عندما اختارا العيش معا متجاهلين العواقب المحتملة. لكن الانتقال للعيش معا لم يكن نهاية المشكلات، بل كان بداية فصل جديد من الصراع، حينما اقتحمت بيتي منزلهما بغضب وقامت برش غرفة النوم بالدهان. هذا الفعل لم يكن مجرد تعبير عن غضب بسيط، بل كان رمزا للحرب المستمرة بين عائلة برودريك وكولكينا، التي وجدت نفسها عالقة في الوسط، قابلة للصدمات النفسية من جراء هذا النزاع. توالت الأحداث مع تقديم دان طلب حظر التواصل ضد بيتي، مما أثار غضبها أكثر فأكثر، حتى وصل بها الأمر إلى ترك رسائل غاضبة ومحملة بالاتهامات على جهاز الرد الآلي الخاص به. لم تكن كولكينا بمنأى عن الاتهامات. وجهت إليها بيتي تهمة بأنها كانت تعلم منذ البداية بوضع دان كرجل متزوج، مما جعلها في نظر بيتي شريكة في الألم الذي تعيشه. عاشت بيتي حياتها برتابة بعد طلاقها من دان، الذي كان له الأثر العميق في حياتها. كانت الأيام تمضي بثقل على قلبها، وكل ما تبقى لها من ذكريات سابقة تحمل معها ألم الفراق وحسرة الزمان. انتزع دان منها كل شيء، الأطفال، المنزل، وحتى بقايا كرامتها، تاركا إياها لتواجه وحشة الليالي ووحدة الأيام. في يوم ما أصبحت بيتي على رسالة مجهولة الهوية عبر البريد تحوي صورة لدان وكولكينا مكتوب عليها عبارة: كوني راضية عن نفسك. شعرت بنيران الغيرة تتأجج في قلبها، وألقت بظلال الشك حول كولكينا، معتقدة أن خلف هذه الرسالة وإعلانات كريم مضاد للتجاعيد ومنتجات لفقدان الوزن التي استلمتها مؤخرا لا بد أن يكون يد كولكينا. لم يكن الطلاق في عام 1986 إلا البداية لمسلسل طويل من المعاناة بالنسبة لبيتي الذي عانت منه بصمت وغصة، إذ حصل دان على كل شيء: الأطفال، المنزل، وترك لها مصروف شهري هزيل لا يكاد يكفيها لمواصلة الحياة. كانت لذلك الحكم نتائج مدمرة على نفسية بيتي، حتى أنها وصلت لحد تحطيم سيارتها في باب منزل دان وليندا في محاولة يائسة لإعادة ترتيب أوراق حياتها المهشمة. كانت ليلة الحادث لحظة فارقة في حياة بيتي، حيث وجدت نفسها محتجزة في العناية النفسية لمدة 72 ساعة، حيث تم العثور عليها في أحد الشوارع وتحمل سكين، وحسب ادعائها أنها أصبحت لعبة في يد ظروف لم تعد قادرة على السيطرة عليها. كانت تلك اللحظة بمثابة صحوة قاسية لبيتي، والتي أيقظت فيها الرغبة في النهوض مرة أخرى، لكن هذه المرة بشكل مختلف. على الرغم من عمق الجرح وشدة الألم، إلا أن بيتي بدأت تستشعر بارقة أمل في نهاية النفق المظلم. قررت أن تجمع شتات نفسها وتعيد بناء حياتها من جديد، متحررة من ظلال الماضي الأليم. قد لا تعود حياتها كما كانت، لكنها ستكون حياة تختارها بيتي لنفسها، بعيدا عن سطوة ذكريات دان وظلم كولكينا. طلب دان يد كولكينا للزواج، وكان هذا الحدث مبعث سعادة عارمة لها. كانت كولكينا تعرف أن دان هو حب حياتها،
ولكنها كانت تشعر بالقلق تجاه حفل الزفاف والمخاطر التي قد تواجههم. لقد كانت تعيش في هاجس بأن فرحة زفافها قد تتحول إلى كابوس إذا ما تعرضت لأي مكروه، مما دفعها لطلب أمر غريبا من دان، وهو ارتداء سترة واقية من الرصاص خلال الحفل. بالطبع رفض دان هذا الطلب جملة وتفصيلا، معتبرا أن هذا الأمر قد يثير سخرية الناس ويحول يومهما السعيد إلى مهزلة. إلا أن دان لم يتجاهل قلق كولكينا تماما، فقد قام بتوظيف حراس أمن لضمان سلامتها وسلامة الضيوف خلال حفل الزفاف. في أبريل عام 1989، وبفضل الإجراءات الأمنية، مر حفل الزفاف وشهر العسل في الكاريبي دون أي مشاكل، وشعروا بالراحة والاطمئنان وكأن الخطر قد تم تجاوزه بأمان. ولكن بعد مرور 6 أشهر فقط على هذه الأحداث السعيدة، وقع ما لم يكن في الحسبان. في صباح يوم 5 نوفمبر 1989 استيقظ أهل القرية على خبر مفزع. كانت بيتي برودريك قد استخدمت مفتاحا أخذته من إحدى بناتها سابقا لدخول منزل دان وليندا برودريك الذي كانوا قد انتقلوا للعيش فيه بعد الزفاف. حملت معها مسدسا اشترته قبل 8 أشهر، وتسللت إلى غرفة نومهما بخفة، حيث أيقظت ليندا برودريك وهي تصرخ. وقبل أن يدركا ما كان يجري، كانت الفاجعة قد حدثت. شهدت الأحداث المأساوية التي عصفت بحياة ليندا ودان برودريك تحولا دراماتيكيا لم يتوقعه أحد. بيتي برودريك في لحظة يأس مظلمة أطلقت 5 رصاصات في غرفة شهدت الكثير من الذكريات. لم تكن النهاية المتوقعة لقصة كان يمكن أن تنتهي بطرق عديدة أخرى. ليندا برودريك التي كانت ضحية لهذه اللحظة المؤلمة تلقت رصاصتين، إحداهما في الصدر والأخرى في الرأس، أنهتا حياتها على الفور. دان برودريك من ناحية أخرى أصيب بطلقة واحدة في الرئة، وكلماته الأخيرة كانت شهادة على الألم الذي عاشه في لحظاته الأخيرة بقوله: لقد أطلقت النار علي، سوف أموت الآن. بيتي في محاولتها للهروب من مشهد الجريمة قطعت سلك الهاتف وفرت، ولكن بعد ساعات من القلق والتردد اختارت الاستسلام للشرطة في خطوة قد تكون في محاولتها لإنهاء الكابوس الذي خلفته خلفها. ادعت برودريك أن قصدها كان الانتحار وإجبار دان وليندا على مشاهدته فقط، ولكن الأحداث أخذت منعطفا مأساويا عندما صرخت ليندا. الأدلة التي قدمت خلال المحاكمة عكست صورة مرعبة عن نوايا بيتي الحقيقية وسعت بلا كلل لإثباتها. رسائل تركت على جهاز الرد الآلي للزوجين كشفت النقاب عن عمق الحقد واليأس الذي كان يعتمل بداخلها، مما شكك في نواياها المدعاة للانتحار. وفي نهاية المطاف أدينت بيتي برودريك وحكم عليها بالسجن من 15 سنة إلى السجن المؤبد، في حكم يعكس جسامة الجريمة التي ارتكبتها. جنازة دان وليندا التي أقيمت بعد 5 أيام من وفاتهما كانت مليئة بالحزن والأسى. نعش ليندا كان مغطى بالورود البيضاء، فيما زينت الورود الحمراء نعش دان. وعلى قبر ليندا كتبت كلمات من ويليام بليك تقول: هي التي كانت تنتظر السعادة المؤجلة، ستعيش في شروق أبدي،